في هذا المقطع داهمنا عصابة وذبحناها، وكان في جندي بيذبحني، هددني انه بيذبحني. بدون ما اطول عليكم خلوكم مع المقطع. يعني اول ما نوصل اذبحهم؟ ما ادري يعني هو اذا يبي تفاوض، اذا عنده شيء يقول عنده رهينة يكذب، والله ما ادري. okay. اذا يبي يطحش طحش، او نقدر نسرق. ينفع نسرق بيت؟ ينفع، بس ناخذ رهينة معانا. اذا تبي بالبيت رهينة اتوقع، واذا تبي بقاليه بدون رهينة برضه يصير سرقه. هنا المكان اللي بنداهمه، بس اصبر، هذا حق عصابة. يا مر بس شوفوا كم عدد الاشخاص اللي هنا. شفتوا؟ ايه العسكر تبي. طلع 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 طلع. يا طيب طلع يشوفنا. اسمعكم. اسمعني. انا اسمعك، بس ابي هذا يسمعنا. في مشكلة عنده في يمكن في ال settings. جهاز الاسلحة. ها بس اسمعوا، لا حد يطلق الليل لين ما اقول لكم اطلقوا. okay. لا حد يطلق، okay؟ تسمعنا انت؟ يسمعونا. يلا وراي. حتى ما يسمعنا. يلا. تفاهم معه بالاشارات. بالاشارات. okay كبس. okay. Nice. طيب هم فين؟ في أي جهة؟ حقني. قلت okay. روح. اوف هني شافوا. اشوف وينهم؟ في سيارة وقفت. ثواني يا اخي. قلت لكم اطلقوا عليها اطلقوا. بتصل عليه. طيح ولا تطيح، اركض. ايه اجلس اجلس ذا المكان. والله رب العالمين. اتصلوا فينا طيب يشتروا دم. تعال عندنا. قدم شوي. كيف ليش يشوفونكم؟ ها؟ okay. تعالوا وراي، تشوفهم؟ شفتهم. انتبه. شفتهم. قلت لكم اطلقوا. okay؟ لا حد يطلق. okay. ايموا على رؤوسهم، ها؟ ايموا على رؤوسهم بس. انا مأيم على راسهم. ايم على الراس، ايم على راس. انا بأيم على الراس اللي في النص، okay؟ يلا. 1 2 3 اطلق. ها ساعة. مجنون يا مجنون، ايش الحركات؟ تسقط. اطلع من المكان. اوف. انعش، من ينعش؟ امشي الخفيف. انعش. لا مو بنت. نزلني. شله. يلا. يلا انحاش. الحين افتكينا من عصابة اللي معاه فرد. اترك على ذا، اترك على ذا العسكري، اترك اللي معاه فرد، طلعه. امشي بس، اترك عليه. مشينا. من انت؟ امشي مشينا يا رجال. ما يمدي. مشينا نروح نفلها يا رجال، مشينا يا رجال. يا ولد ترى تونا داهمنا عصابة. يا رجال ما عليك، راح ستر وغطى انا، ما عليك. هذا صوت غدار، صدقني صوت واحد غدار. لا ما عليك، لا والله. خليه ينزل يذبحه، خوبزه. هذا غدار، هذا واحد بيخدع عليك. معي تبون اسلحة، تبون شيء؟ ما عندي اسلحة اساسا، لكن نحن اذا تقدر تعطينا ما مشكلة. زين كيف حالكم؟ يلا حيهم. الله يحييك. الله يحييك. يا شفت يا شو اسمه، يا في ذكي، يا عصابة ذكي، عند مدخل مصنع عسكري معانا. البقر، صح؟ مدخل لا مدخل توصلوني. عسكري معانا. فين؟ وصلوني بالله. فين؟ البنك المركزي. لا لا يا ذكي، هذا غبي، محدد البنك المركزي هذا اللي معانا وأنا غبي. بوصلك. لا وصلوني بالله، بالله وصلوني. يسمعك هو. طيب خلاص. اسمع يا عسكري، اسأله، قل له تسمعنا. تسمعه البنك هو ولا المركزي. ما تسمع؟ ايه اسمعك ترى. يسمعني انا؟ شوف، أنا ما يسمعني. اي كلام، اي كلام تقوله بفجر راسك. ها؟ كلام تقوله بفجر راسك اللي ورا، فهمت؟ انا؟ اللي قدام روح بسرعه. كيف؟ سلاح على راسك. سلاح على Fucking hell باب، قص علينا وش؟ راح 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 راح، قص علينا. Okay، جينا ب look جديد، خلاص ما بيشك فيني ابدا ابدا. يا رب ايش ذا؟ وبس كذا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسى تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان تدعمني. وبس، كان معكم داكوتي، peace.